السلام الدراري صافا كلشي مزيان بخير الحمد لله. الحمد لله. غادي نجاوب على واحد الكاستيون ديال واحد الساط اللي ما عندوش سميه، اللي دار ليا ايطوال بوان او. ايطوال بوان او سميه خطيره في يوتيوب. كونت يوتيوب ايطوال بوان او قال لي تري بون اكسبليكاسيون اخاي كيهضر على لا فيديو ديال الفرق بين سيرفر ابليكيشن سيرفر و web server. Il y a, j'ai une question. فوقاش نخدمو بطومكات tout seul ولا بطومكات et Apache بجوجهم. سوا الصدى. Donc une application. Donc نبداو عاوتاني نعاود ندير ديك المقدمة. Apache تيرد لينا des ressources statiques. Par exemple des images, des donc des الحوايج اللي هما ستاتيك، داكوغ، اللي ما كيتبدلوش، داكوغ. اوتومكات كيرد لنا الحوايج ديناميك ويقدر يرد لنا الحوايج ستاتيك. دونك طومكات يقدر يخدم راسو بلا اباتش، حيت طومكات عنده سيرفور حتى هو ويب سيرفور ديالو internal, d'accord. Donc ما يحتاج اباش باش يخدم. دونك يقدر يرد لنا ستاتيك والديناميك بوحدو، واباش يقدر يرد لنا غير ستاتيك. اوكي، علاش كنلقاو بزاف لي بروجي كاين اباتش وكاين تومكات. Par exemple, à chaque fois un utilisateur il a شي حاجه يصيفط une requête طومكات، الا كنا خدامين بطومكات بوحدو، دونك الا كان اشاك فوا يصيفط une requête طومكات، دونك يقدر يجيه لي ريسورس ديناميك و ستاتيك، ولكن كوتي comment dire ça, côté bon ressources, plutôt ressources physiques, ce que je veux dire, genre داكشي اللي غنحت بون بوتان سمحوا لي الدراري، ولكن ما لقيتش الكلمه اللي غنقول لكم. بلوتو تو سكي ميموار اي تو سا، طومكات تيطلب بزاف ديال لي ريسورس بارابور اباتش، داكور. دونك علاش كنخدمو باباتش اي طومكات؟ حيت اباتش ما كيطلبش بزاف ديال لي ريسورس اشاك فوا كتضرب فيه، دونك ضرب فيه اون روكيت. دونك تنستعملو اباتش اي طومكات، ونقدروا نقولوا ندير واحد الكونفيغوراسيون نقولوا اباتش غادي يرد لينا غير الحوايج ستاتيك، وتا نبغيو شي حاجه ديناميك عاد نمشيو نهضروا مع طومكات، داكوغ. فوايو لو البلان كي داير. نقدروا نديروا حاجه اخرى، هي ان طومكات يرد ستاتيك او ديناميك، ولكن كيبقى اباش. علاش؟ حيت اباش عنده واحد النقطه ايجابيه، هو الكاش، داكوغ. عنده الكاشين مزيان. دونك باغ اكزومبل نقدروا بغينا نطلبوا باغ اكزومبل شي معلومه في الداتابيز اللي ما كتغيرش بزاف، دونك غيجي ليوتيليزاتور الاول غيطلب هاد المعلومه، غيمشي طومكات غيجيبها من الداتابيز، داكوغ. بون غيجي يدير تريتمون، غادي يجيبها لينا، غيردها لنا في واحد الفيشي جيزون، اي من بعد اباش غيردها ليوتيليزاتور، داكوغ. دونك الا جا يوتيليزاتور اخر وبغى نفس المعلومه وهاد المعلومه ما كتبدلش، بلا ما غنعاودو نمشيو من يضرب عاوتاني يمشي من لا روكيت تمشي من عنده حتى اباش، من اباش طومكات، ومن طومكات دير تريتمون عاد يردها. علاش؟ حيت اباتش غيخليها في الكاش ديالو كيفيشي جيزون تاع قبيله، غيبقى عنده وغادي يردو لديك اليوتيليزاتور، ودونك يقدر يعاود ديك لا روكيت شاك جور ولا شاك اون اور، سا ديبون واش ديك لا روكيت امتى ديك المعلومه واش كتبدل بزاف يوميا ولا شهريا. فوايي البلان. دونك هذا هو لافونتاج ديال اباتش. دونك عليها كنلقاو غالبا كنستعملو اباتش اي طومكات. نقدروا نستعملو طومكات بوحدو،
ولكن من الاحسن نستعملوا اباتش اي تومكات، حيت بجوجهم عندهم لي زافونتاج تاعهم، وملي كنجمعوهم بجوج كتطلق لنا قضيه احسن. سوا الدراري، على الله نكون فهمتكم ولا ماشي فهمتكم، على الله نكون كنت مفهوم، حيت بعض المرات الانسان كل واحد والفهم ديالو كيفاش يفهم القضيه. دونك انا حاولت نفهمها مزيان، ولا ما فهمتوش شي لعيبه عاودوا حطوا لي دي كيسيون. بيتيت لا فيديو الاولى ما كنتش طيت كل شيء مزيان، وبقاو دي بوان بحال هكا عندهم بحال هاد لا كيسيون اللي هي مهمه جدا. دونك الى عندكم دوطخ كيسيون حطوهم ليا، وجمجموا الدراري، جمجموا السيطان، وتابوناو الى كان عاجبكم الكونتوني. وفريمون سا مفي بليزير، فريمون بليزير اللي نرد عليكم الدراري. تهلاو، بيس.